السلام عليكم، معاكم هند الباجوري. لو أول مرة تشوفيني اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. النهاردة هنعمل مع بعض السمك المشوي على البوتاجاز بطريقة سهلة وبسيطة، مش هتاخد منك وقت، وهيبقى طعمه مختلف عن أي سمك انتي كلتيه قبل كده. هنبدأ معانا بمكونات الوصفة. هنا معايا التوابل بتاعة السمك. خلينا نتفق الأول إن التوابل الأساسية للسمك هي الملح والكمون والكزبرة الناشفة. مش هنحط أي إضافات تانية عشان نقدر نحس بطعم السمك الأصلي. معايا معلقة ونص كبيرة من الملح، معلقة ونص كبيرة من الكمون، معلقة ونص كبيرة من الكزبرة المطحونة. وهنا معايا حوالي راس توم مفصصاها بالشكل ده. ومعايا قشر الليمون اللي انا عصرته وهنعرف هنستخدمه في ايه. ومعايا ربع عصير من الليمون وربع كوباية من الخل وفلفل اخضر واحمر واصفر وبصل وطماطم. ومعايا قرن فلفل اخضر واتنين قرن فلفل احمر. ومعايا خضرة متقطعة. ومعايا طبعا السمك بتاعي. اول خطوة هنعملها هنبدأ نعمل تتبيلة السمك. هنجيب الكبة بتاعتنا او المفرمة. هبدأ احط فيها الثوم، وبعد كده هحط عصير الليمون وهسيب منه حوالي معلقة كبيرة، وهحط الخل وهسيب منه حوالي معلقة برضك كبيرة. وبعد كده هنزل بمعلقة من الكزبرة ومعلقة من الكمون بالشكل ده ومعلقة من الملح. وهنسيب باقي التوابل عشان هنحتاجها في الخطوات الجاية. وبعد كده التتبيلة معانا جاهزة. هجيب قرن فلفل احمر، لو احنا عايزينه سبايسي هنحط الفلفل الاحمر، لو عايزينه عادي هنكتفي بنص فلفل اخضر، بس انا بحبه سبايسي. وبعد كده هحط معلقة من الخضرة. هنا مكونات التتبيلة خلصت، هبدأ افرمها كويس جدا وهنرجع مع بعض عشان نشوف الخطوة التانية. هنا التتبيلة بتاعتنا خلصت. قبل ما اتبل السمك هبدأ امسك السمك واعمل فيه فتحات عشان انا عايزة السمك يتشرب من التتبيلة، والفتحات دي بتساعد السمك انه يستوي بسرعة من جوه. هنا خلصت الكمية بتاعتي. هبدأ اعمل الخلطة اللي هنحشي بيها السمك. هحط فلفل اخضر وشوية من الفلفل الاحمر وشوية من الاصفر وشوية من البصل. الخضرة دي بتبقى حلوة جدا مع السمك. هبدأ اقلب الخضار بتاعي ده كويس. وبعد كده هنزل عليه بالتوابل بتاعتي اللي انا فرمتها، الثوم والبهارات والخل والليمون، وهسيب منها معلقة كبيرة. هبدأ اقلب الخلطة بتاعتي دي كويس جدا. وبعد كده هبدأ احشي السمك. هنا هجيب الحاجة اللي انا هحط فيها السمك. بعد ما احشيه همسك السمكة وافتحها واخد كمية من الخضار اللي انا عملته وابدأ احشي بطن السمك كويس جدا واتبل كده من بره. انا عايزة السمك يبقى متطعم يا جماعة بالتتبيلة بتاعتنا، هيبقى حلو جدا. هنا هبدأ احشي السمك وهخلص الكمية وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. هنا خلصت الكمية بتاعتي. هجيب الطبق اللي فيه التوابل وهبدأ ارش رشة بسيطة من الكمون والكزبرة والملح على وش السمك كده عشان يتطعم اكتر من التتبيلة. هنا خلصت تتبيلة السمك. هجيب استريتش واغطيه وهسيبه مش اقل من ساعتين عشان السمك يشرب من تتبيلته كويس. وبعد كده هنبدأ نعمل الخلطة اللي هنسقي بيها السمك بعد ما يخلص. هجيب طبق غويط هحط فيه كمية الخضار اللي فاضلة معايا، الفلفل والطماطم والبصل. وبعد كده هجيب معلقة التتبيلة اللي انا كنت عاملاها وهجيب معلقة الليمون. هنزل الاول بالتوابل وهنزل بمعلقة والخضرة
والليمون والخل، وهحط معلقة من الشطة ومعلقة من الملح، واخر حاجة هحطها هي معلقة من الكمون. وبعد كده هجيب قشر الليمون اللي انا كنت عصراه وهحطه عشان ينزل الزيوت بتاعته، وهنزل بحوالي كوبايتين من المية، وهسيب الخلطة دي تتنقع لحد ما اخلص السمك عشان كل المكونات تنزل طعمها في المية. هقلبها كده كويس، وبعد كده هنروح للخطوة اللي بعد كده. هنا السمك بتاعي اتبل كويس، هجيب ردة من عند العطار او نخالة، وهبدأ اغلف السمك بالردة بالشكل ده على الناحيتين. هحاول اضغط على السمك في الردة عشان كل حتة في السمك تتغطى. وفي الوقت ده انا حاطه طاسه تيفال على النار تسخن جدا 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 على درجه حراره عاليه، مش هنوطي النار عشان السمك بتاعنا ما يتهريش. هنا السمك بتاعنا بيتشوي ياخد وش، وهنقلبه وهنطلعه. هنا السمك خد وش من ناحيتين، استوى وبقى جميل وما خدش وقت. ودي الخلطه اللي احنا كنا عاملينها، هبدأ اسقي بيها السمك كده. ريحته حلوه وان شاء الله هيعجبكم لما تجربوه. وبكده هيكون السمك بتاعي خلص، سهل جدا وبسيط وما خدش مني وقت. وجربيه صدقيني هيعجبك وهتعمليه على طول. هنبدأ نقدمه. انا هنا طبعا عملت رز الصيادية، وهسيبلك اللينك بتاعه اسفل الفيديو. وقدمت السمك بتاعي شكله حلو جدا وشهي واحسن من اللي بتجيبيه من بره. لو عجبك الفيديو اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. وشكرا.